بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين. تحياتي ليكم، معكم المهندس أحمد مصطفى، الشرق الأوسط للاستثمار والتطوير الزراعي لإنتاج نبات البونيكام 002 المعتمد في وزارة الزراعة المصرية بحقوق ملكية فكرية، اللي بنقول عليه البونيكام المصري 002 الناعم. البونيكام المصري 002 يتميز بإيه؟ فيه العرق الأحمر، لأن ده من فصائل قصب السكر الأحمر والذرة العويجة زي ما أنت شايف كده. النباتات السنه دي كلها شغالينها من الصواني عشان محدش بس يضحك عليك. السنه دي عشان تطلع نبات قوي زي كده اهو ما ينفعش يطلع في صينيه، كل الشغل عامل احواض جوه الصوب ملش. النبات اللي بيستوي زي فكره الرز، لان هو من الشجيرات، النبات اللي بيستوي زي كده بروح جاي ايه مجمعه وحطه في كيس زي ما انت شايف، بيوفر النقل ويوفر الحموله ويوفر حتى شغل العماله. العامل لما يجي يمسك الكيس هيمسكه كده وهيبدا يملش منه ويشتغل على طول، وعود عود ومفصصونه ومجهزوله 100 مش عايز اقول لك ان عربيه ملاكي تاخد فدانين. تمام، معلش هو الراجل هنا جاي لي بعربيه ربع نقل لان هو شركه، فبالطبيعي جدا هيطلع عربيه الشركه. النبات بسم الله ما شاء الله، بالروتين بيبدا من 8 لغايه 18%، 4500 طاقه، احماض امينيه بيوجد فيه 19 نوع من انواع الاحماض الامينيه، ما بيترشش حشري، ما بيترشش فطري، ما بتجلوش اعفان، بيحب الميه، كل ما تديله ميه هيديك انتاج اكتر، وبيتحمل الجفاف والعطش لدرجه صعبه جدا، وممكن يقعد سنه ما يشربش ولو اديته ميه هيشتغل. يتحمل ملوحه لغايه 7000 و8000 بي بي ام. بونيكام الشرق الاوسط 002. ادي العلامه المائيه وادي الموقع بتاعنا، ودي مواصفات البونيكام. وكل سنه وانتم طيبين، وتحياتي ليكم مع تحيات المهندس احمد مصطفى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.